السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي اخواتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسلام. السلام عليكم جماعة عاملين ايه؟ أول حاجة نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة الصلاة والسلام. والسلام. ما ننساش ندعي دعوة حلوة كده لإخواتنا وأهالينا في غزة، ربنا ينصرهم يا رب على من يعاديهم. طبعا الفيديو بتاع النهاردة يا محمود، في بيوت في إيطاليا ب1 يورو، في بيوت في إيطاليا ب1 يورو، في بيوت ب50 أورو، في بيوت ب50 أورو. طبعا هخلي منادين تشرح لكم البيوت اللي هي الجديدة ديت، اللي هي خارج روما يا جماعة، هي مش في روما، هي خارج روما. قولي لهم يا منادين بقى، اشرحي لهم لا كازا كل دي Mm. 1 euro. Sì, dove stai sta casa؟ فين حتة؟ allora, è in tutta Italia, praticamente in tutta Italia, في كل إيطاليا يعني. in tutta Italia ci sono dei paesi proprio piccoli, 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 dove c'è proprio poca gente. في محافظات هنا في إيطاليا، في عدد سكانها قليلين جدا. بيوم منو كنت منادين؟ بيوم منو كام يعني Ma كده؟ dipende da 1000 persone, 500, 5000, sono proprio اه، piccoli, cioè من 5000 شخص لغاية 500 شخص في بلاد كده، عدد سكانها كده يعني. mm. مم. E visto che c'è poca gente, perché magari sono morte tante persone, oppure le persone vanno via per lavoro, si trasferiscono all'estero, oppure c'è gente che non ha pagato e di conseguenza gli prendono la casa. طبعا منادين بتقول ايه سبب ان هم بيدوا البيوت ديت كده، علشان خاطر ان فيه ناس اصحاب البيوت دي ممكن يكونوا توفوا يعني، والحكومة خدت منهم البيوت، وفي ناس سابت البيوت وراحت تشتغل في مكان تاني، فسابت البيوت على ماها وسلمتها للحكومة. فالحكومة دلوقتي علشان خاطر البلد ما فيهاش ناس تعيش، فبيدوا البيت ب1 أورو لغاية 50 أورو. شقق وبيوت يعني بتملك الأرضية ملك. كون الكونترات توت كوانت يا منادينا. Sì, vai. الكونترات اللي هو بالعقد، بتقول لا. تمام. طبعا لحظة بعد Qui, إذنك يا منادين، أنا ah, خليت منادين تشرح ليه، عشان ممكن في ناس موجودة هنا في إيطاليا ممكن تقول لك الكلام ده مش صحيح. لا، الكلام ده صحيح. وساي perché io mi ha fatto spieghi tu mm. perché ci stanno qua un po' stranieri ti dicono no, sta cosa non è vero. No, no, è vero, è vero. طبعا انا بقول لمنادين انا ليه خليتك انت تقولي، بتقول فهمت الحاجة دي اكيدة يعني، موجودة يعني. E quindi che succede? Siccome il paese poi alla fine c'è poca gente o quasi nessuno, مم. per farlo rivivere, come si dice? Quindi per far rivivere il paese, per ripopolarlo di gente, che fanno? Dicono ti vendo una casa a 1 euro. ليه هم بقى يا جماعة كاتبين 1 يورو؟ هم المقصد ان هم اي نعم هيبيعوها ب1 يورو، ودي حاجة اساسية، بس هم زي ما يكون وردة دبلت كده، وهم عايزين بيرووها عشان حد يعتني بيها وتكبر، لان البلد ما فيهاش حد عايش فيها قد كده يعني. وطبعا انتوا عارفين في ايطاليا هنا ما بيخلفوش كتير يعني، ممكن واحد هو ومراته يفضلوا عايشين في شقة لغاية سنهم ما يفضل 100 سنة ويتوفوا، والشقة دي الحكومة تاخدها. في كتير أوي هنا لأنهم ما بيخلفوش يعني. كملي يا منى. Quindi la casa a 1 euro. امم La casa però poi dopo va ristrutturata, però آه. comunque è tua, cioè tu poi devi mettere i tubi del gas, Sì, sì, tutto certo questi. quanto. La devi comunque ristrutturare perché sono paesini vecchi e امم quindi le case sono vecchie, però طبعا comunque quel posto rimane il tuo. طبعا ام نديم بتقول هم بيدوكوا البيت، بس انت بالطبيعي ان انت هتوقع البيت يعني هتهده،
او هتجدده، يعني هتدخل كل حاجه بقى، وهنا في ضرايب وهتدفع ضرايب وكل حاجه. يعني انت هتاخد البيت، انت بقى ايه، اعمل فيه اللي انت عايز تعمله يا معلم. ده يعتبر ببلاش، انت بتاخده ببلاش. بس اهم حاجه ان انت تعيش في البيت، وتدفع ميه وتدفع كهرباء وتدفع ضرايب وتعيش تحيي المنطقه. مم. مم. ابوسو. يس. طبعا ديت حوار البيوت اللي هنا في ايطاليا. انت بس ايه، اكتب على جوجل كوزا سكريبي su جوجل شركة كذا هنا يورو. Casa a 1 euro Italia. اكتب على جوجل بيت ب1 يورو في ايطاليا، وهيطلع لك كل حاجة واللينكات وكل حاجة. عايز تقدم، عايز يعني تاخد بيت، طبعا هيساعدوك ان انت تاخد بيت. الكلام ده حقيقي يا جماعة، ولسه طالع السنة دي. في سؤال من اخت فضيلة برضو دخلت وسألتنا، قالت لي يا ابو نادين، ممكن اسألك سؤال؟ قلت لها اتفضلي. قالت لي انا وجوزي واولاد عايزين نيجي نعيش في ايطاليا. ايه رأيك؟ العيشة عندك عاملة ازاي؟ العيشة هنا لو انت وواحد وزوجتك واولادك هتعيشوا عيشة كويسة. الحياة رخيصة، الحد الأدنى للأجور 1000 يورو 1200 يورو، هتعيش كويس. فيه ناس تانية مش بتحب الخير لحد، يعني في ناس تانية بتبقى هنا في أوروبا بتقول لك، تطلع على النت وتقول لك ايه، انت هتيجي ايطاليا تعمل ايه؟ ده الشغل تقيل، ده الحياة مش عارف ايه. لا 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 لا، مفيش الكلام ده يا جماعة. الشغل اي نعم، في شغل تقيل وفي شغل خفيف. كل الشغل اللي بيبقى تقيل بتقبض عليه. سيبك من اي حد تاني يقول لك ايطاليا واوروبا وحشة، الكلام ده اتكلمت انا كتير قوي. وما تسمحش لاي حد يكرهك. لو اللي في ايطاليا هنا بيقول لك ايطاليا وحشة واوروبا وحشة، قول له اديني الاقامة بتاعتك وهاجي مكانك، وبقى تعالى تف في وشي لو اداك الاقامة بتاعتك. فالعيشة بالنسبة لأي أسرة هنا، العيشة جميلة جدا. وهنا انتوا زي ما انتوا شايفين الحكومة بتساعد علشان خاطر يعملوا مجتمع جديد في أماكن إن ما فيش فيها أي حد خالص، فيها 500، فيها 1000 شخص عايشين بس. ده استفسارات التعليقات اللي جات لنا والبيت الجديد. ما تنساناش في لايك وتعليق جديد، ونشوفكم على خير. Ciao. بريبي بريبي. باي باي. Ciao. ciao.